الحمد لله حياكم الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. نرحب بشيخنا الفاضل عبد الله بن صلفيق الظفيري حفظه الله، ونشكره على مشاركته في هذه الدورة العلمية المقامة بمسجد تقي الدين الهلالي رحمه الله، بهذه المحاضرة التي عنوانها أهمية العلم في إصلاح الفرد والمجتمع. فليتفضل مشكورا مأجورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فبادئا ببدء نشكر الله سبحانه وتعالى أن هيأ لنا هذا اللقاء، وأن يجعلنا، ونسأله عز وجل أن يجعلنا ممن يتذاكر في الله ويذكر في الله، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. كما نسأله عز وجل أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يستعملنا في نشر دينه وفي سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. ثم ثانيا نشكركم على إقامة هذه الدورة المباركة لترشيد المسلمين ونصحهم وتذكيرهم بحق الله وحق رسوله وحق الإسلام. ولا شك أن هذا من أعظم القربات إلى الله عز وجل، كما قال سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. فهنيئا لمن سعى بنشر العلم وإصلاح المسلمين وبيان حق الله عليهم وحق رسوله وحق كتابه. فكل ذلك من النصيحة التي أخذها الرسول صلى الله عليه وسلم على أمته، كما قال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قيل: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. فهنيئا لمن سار على هذا المنوال، طريق الأنبياء، طريق الرسول صلى الله عليه وسلم والسلف الصالحين. فلأن يهدي الله بالعبد رجلا واحدا خيرا له من حمر النعم.
فأوصي نفسي وإياكم أيها الإخوة القائمون على هذه الدورة والمستفيدون منها، أوصيكم بالإخلاص لله عز وجل وبالحرص على العلم والعمل، فإن هذه الدنيا ملعونة إلا ذكر الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة ملعون فيها، ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما ومتعلما. فأسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم الإخلاص في القول والعمل، وأن يجعلنا مباركين أينما كنا. إخواني، إنه لا صلاح للعباد إلا بالتمسك بالإسلام الذي أنزله الله تعالى وأنزله رسوله صلى الله وأنزله الله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، واختاره دينا للعالمين. يقول الإمام مالك رحمه الله تعالى: لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. والأمة في بدء عصورها إنما صلحت بالرسالة النبوية وبالتمسك بها، ولا يتحقق معرفة الإسلام دينا وعقيدة وعملا وسلوكا إلا بالعلم، لأن الذي أصلح العباد هو الوحي، القرآن والسنة. فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. والله عز وجل يقول: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فلا صلاح للعباد ولا تزكية لنفوسهم وصلاحا لقلوبهم إلا بالوحي، وإنما يعرف الوحي بالعلم. فحاجة الناس للعلم أشد من حاجتهم للطعام والشراب، بل يحتاجونه في كل لحظات حياتهم وفي كل نفس من أنفاسهم، لأن الإسلام جاء لإصلاح العباد وتزكية نفوسهم في عقيدتهم وفي عباداتهم وفي سلوكهم ومعاملاتهم وفي تشريعاتهم، ولا يتحقق هذا إلا بمعرفة نصوص الكتاب والسنة بالعلم الشرعي. ولهذا جاءت النصوص من القرآن والسنة وآثار السلف على الحرص على طلب العلم، وأنه أفضل القربات. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا شك أنه لا يستوون، فإن الذي يعلم يعرف ربه ويعرف كيف يعبد ربه ويعرف حقوق ربه ويعرف سنة نبيه وحقوق نبيه صلى الله عليه وسلم، وينتظم في حياته كلها في مشربه ومأكله وملبسه ومعاملاته على نصوص الدين التي تزكو بها النفوس وتصلح بها القلوب والجوارح. ولهذا قال الله تعالى لنبيه:
قل رب زدني علما. فلو كان ثم شيء أفضل من العلم لاختاره الله لنبيه. فلما علمنا بأن الله أمره بأن يستزيد من العلم ويسأل ربه الاستزادة من العلم، علمنا بعظم العلم الشرعي وعظم حاجة العباد له. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والإيمان هو العلم. ولهذا يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى أنه يجب على كل مسلم ومسلمة أن يتعلم هذه المسائل الأربع. الأولى العلم، وهي معرفة الله ورسوله ودينه بالأدلة. والثانية العمل به. والثالثة الدعوة إليه. والرابعة الصبر على الأذى فيه. وذكر سورة العصر. يقول الشافعي رحمه الله تعالى: لو لم ينزل الله من القرآن إلا هذه السورة لكفتهم، أي لكانت كافية في ترغيبهم في مسائل الدين وتذكيرهم بحق الله عز وجل. ولهذا فإن أول باب ذكره البخاري في كتاب العلم قال: باب فضل العلم، وقول الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقوله عز وجل: رب زدني علما. فقوله في هذه الآية: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، يرفع الله المؤمن العالم على المؤمن غير العالم. ورفعة الدرجات تدل على الفضل، إذ المراد به كثرة الثواب، وبها ترتفع الدرجات. ورفعتها تشمل المعنوية في الدنيا بعلو المنزلة وحسن الصيت، والحسية في الآخرة بعلو المنزلة في الجنة. والله عز وجل يقول: نرفع درجات من نشاء، أي بالعلم. وقوله رب زدني علما، قال ابن حجر: واضح الدلالة في فضل العلم، لأن الله تعالى لم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. والمراد بالعلم العلم الشرعي الذي يفيد معرفة ما يجب على المكلف من أمر دينه في عباداته ومعاملاته، والعلم بالله وصفاته وما يجب له من القيام بأمره وتنزيهه عن النقائص، ومدار ذلك على التفسير والحديث والفقه. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فمن أراد الله عز وجل به خيرا وفقه للفقه في الدين ومعرفة أحكام الدين.
فدل على أن من لم يرد الله به خيرا لم يوفقه إلى العلم الشرعي. فالعلم الشرعي هو أفضل ما اكتسبته النفوس، وأفضل ما حصله العبد في هذه الدنيا. وللعلم ثمار عظيمة. أولا يستقيم دين الإنسان في عقيدته، ويصبح على صراط الله المستقيم، ويصبح في هذه الدنيا على السبيل الذي اختاره الله عز وجل لعباده المؤمنين. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وقوله أن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. فلا يتحصل الصراط المستقيم والسير عليه إلا بالعلم الشرعي، علم الكتاب والسنة وآثار الصحابة والسلف. ولهذا يقول شيخ الإسلام عن معرفة الله التي هي ثمرة العلم، قال هي أفضل ما حصلته النفوس وأدركته العقول، وهو زبدة الرسالة الإلهية وخلاصة الدعوة النبوية. وبها يستقيم دين الإنسان وتصح عبادته، لأن العبادة مبنية على العلم كما أن العقيدة مبنية على العلم. قال الله عز وجل فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك، فبدأ بالعلم قبل القول والعمل كما قال البخاري رحمه الله. فدل على أنه لا يستقيم دين المرء وعقيدته وعبادته وأخلاقه وسلوكه وولاؤه وبراؤه إلا بالعلم الشرعي النابع من كلام الله ورسوله وكلام السلف. ووجود العلم حياة للبشرية فردا ومجتمعا وصلاحا لهم. فلا يصلح سلوك الإنسان ومعاملته بينه وبين المجتمع وفق الفطرة التي أنزلها الله إلا بالعلم. ولهذا فإن أحسن الناس أخلاقا وسلوكا هم من تمسكوا بالعلم، العلم الصحيح، علم الكتاب والسنة وعقيدة السلف. وكلما ابتعد الإنسان عن دينه وعن العلم تخبط في هذه الحياة، في عقيدته وفي عباداته وفي سلوكه، ويظهر ذلك جليا في أهل البدع الذين تركوا العلم الشرعي الصحيح. كيف تخبطت عقائدهم لما تركوا العلم الشرعي وأخذوا دينهم من الآراء والفلاسفة وقدموا العقل على الآثار. ويظهر ذلك أيضا جليا في عموم المسلمين الذين ابتعدوا عن طلب العلم الشرعي وآثروا الدنيا، كيف يتخبطون في دينهم وكيف أنهم بعيدون عن تطبيق الإسلام الصحيح في معاملاتهم وفي أخلاقهم. ويظهر ذلك أيضا فيما يحصل عند المسلمين اليوم من انحرافات نتيجتها البعد عن العلم الشرعي، التبرج عند النساء والتساهل في فعل المحرمات والفواحش
وما نسمع من هنا وهناك من تخبط الأسر الإسلامية في هذا الزمان والتفكك الأسري بين الزوج وزوجه وبين الأبناء وآبائهم، كل ذلك نتيجة عن بعدهم عن العلم الشرعي وتقليدهم لمسالك الكفار. إن المسلم له مزية يمتاز بها، وهو تمسكه بالعلم الشرعي، فترى أثر ذلك يظهر في سلوكه ومعاملاته وعقيدته وعبادته. فينبغي المسلمين اليوم أن يرجعوا إلى العلم، يقرأوا القرآن ويتدبرون القرآن ويعرفون أحكامه ويعملون به، ويقرؤون السنة ويتعلمونها وينشرونها بينهم، ويقرؤون آثار السلف من الصحابة والتابعين وأتباعهم، وينشروا العلم بينهم، والدروس والمحاضرات التي بها يعرفون أحكام الإسلام فيعملون به. فلذلك لما علم السلف عظم العلم الشرعي شمروا عن سواعدهم ورحلوا في طلبه ومجالسة أهله، فوصيتي لنفسي إخواني وإياكم رجالا ونساء الاهتمام بالعلم الشرعي في مساجدهم وفي بيوتهم، وليكن لهم النصيب الأكبر من القرآن ومعرفة أحكامه، ومن السنة ومعرفة أحكامها. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يوفقني وإياكم إلى العلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يصلح أحوال المسلمين، وأن يردهم إلى دينهم ردا جميلا، والله الموفق. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. بارك الله فيكم شيخنا على هذه الكلمة الطيبة النافعة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها في ميزان حسناتكم يوم القيامة. آمين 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 آمين. إذن بهذا تنتهي هذه المحاضرة، نشكر المستمعين الكرام عبر الإذاعة والحضور الكريم في مسجد تقي الدين الهلالي، ونشكر الشيخ على هذه الكلمة. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. وإياكم شيخنا وإياكم، بارك الله فيكم. السلام عليكم. بارك الله فيكم.